الصبايا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف ألف خير. على فكرة اشتقت لكم قد الدنيا. بعرف طولت عليكم كتير، بس اجيتكم بفيديو كتير كتير حلو وكلياتكم حيعجبكم، وانا كتير كتير عاجبني يعني لانه هو عن البيت، عن فرش البيت. فاليوم رح فرجيكم كيف انا غيرت فرش البيت. صحيح نحن ما صرنا زمان كتير مغيرين شغلات بالبيت، بس هاي المرة مغيرين الشغلات اللي ما غيرناها المرة الماضية. شو بتعملي انتي؟ ايه تاي تاي تاي، فرجيني فرجيني اواعيكي. wow شو حلوين، دوري دوري، يي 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 شو حلوين. بس ليش هيك شعراتك مو حلوين، منكوشة انتي؟ فرجيني شعرك. هيك اجا شعر هيك على عينك. تعي تعي نقول لهم شو انت عم تقولي. انا فهمت عليها يا جماعة، بعرف انتم ما فهمتوا عليها. هي عم تقول لي انه انا كنت قبل شوي عم اقول لها انه تعي نمشط شعراتنا وتعي نتمكيج وهيك، يعني انه انا قصدي انا علي انا مو عليها هي، بس هي فهمت انه هي بدها تحط على عيونها وبدها تحط على تمها ومدري شو، وصارت تقول لي انه بدها تعمل شعراتها pink، لانه هي تذكرت الفيديو تبعي وقت اللي حولناها لباربي، والفيديو اللي قضينا فيه 24 ساعة باللون الزهري والازرق و purple كمان. ايه و purple كمان. اللي ما شاف هدول الفيديوهين روحوا على قناتنا العائلية وشوفوا الفيديوهات، على فكرة كثير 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 حلوين. وليا دائما يعني وقت بنكون قاعدين بالبيت هيك بتتفرج عليهم، بتحطهم على التلفزيون، كثير بتحبهم. يلا زبط لك شعراتك، حط لك، شوف شوف حط لك هاي بشعرك. ايه مشط لك شعرك؟ no purple. اعمل لك شعرك purple؟ okay يلا تعي عادي. يلا جاهزة ليا؟ yay. بس هي اللي بايدك على فكرة مو اسوارة ليه. على فكرة انا امبارح نزلت على الانستغرام اسئلة وانه تسألوني اسئلة وهيك، فاللي تفاجأت انه في عالم لسه ما بتعرف انه انا حامل، ويعني مثل ما شايفين يعني انه مبين يعني. بيكا بيكا. شو؟ ايه فيها pink وفيها شو كمان؟ في صوت الحصان يا جماعة، ني هو هي يعني هيك بتقول على الحصان. هاتي مشط لك شعرك. كمان ني. فالمهم أنا هلا بالأسبوع ال 24، يعني بشهر السادس. فكتير عالم بتسألني إنه أني شهر أني شهر أني شهر. نحن هون بيقولوا لنا بالأسابيع، فنحن بدنا نحسبهم بقى بالأشهر. جاهزة؟ yeah. حط لك هي حلوة؟ yeah. no way. green، ما حلوة green. مسكي. الله. عليها قلب؟ yeah. 어떤 표정들을 지을까 이 편지를 받을 즈음에 넌 상상해보는 너의 얼굴 빨리 보고 싶어 난 사랑해. فرجيني. شو؟ فرجيني فرجيني وشك، فرجيني وشك. ليه؟ wow شو حلوين الغرة بدها قص. على فكرة يا جماعة أنا قصيت لها غرة على مراحل، يعني هي كانت مثلا وقت ما قصيت لها إياها كنت أخذت لها تقريبا هيك من هون، يعني لأنه كان شعرها أخف. فما شاء الله هلا كتران. أنا شو عملت؟ تركت لها نص الغرة، وهي في على فكرة كتير في قطع، وهي شايفين هدول؟ هي غرة طويلة وقصيت لها إياها هي. هلا هي طلعت ورجعت، يعني قصدي طولت. فهلا هي حقص لها إياها، فحيصير عندها هيك غرة كتير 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 قصيرة وغرة كتير طويلة. بس معلش هدول بيطولوا مع الشعرات وبيصيروا هيك انه موديل. حلوين؟ شو؟ قعدتي لي؟ بقعد بتقعد، بقوم بتقوم. ايه في بالونة معلقة هون. هي بالونة؟ هي بالونة؟ pink. كدي كدي. pink. هي هي pink. كان بدي لكم انه في كتير عالم تسالني انه انا شو بستخدم لشعرات ليا. ما شاء الله هي شعراتها هيك يعني ناعمين هن منه يعني، بس انتم بتسالوني على انه كيف هيك انه كتران. انا ما بحب لشعر ال baby اني استخدم اي منتجات، لانه اكيد فيهم كيماويات وفيهم كتير قصص، حتى اللي بيقولوا عليهم انه مثلا ما فيهم وهي كتير كتير طبيعي وما بعرف شو، انا ما بصدق. فلهيك انا ما بستخدم غير شامبو الاطفال، شامبو الاطفال ما فيه اي شيء يعني، وبس. يعني بحممها بس بشامبو الاطفال وبمشط لها وهي هي. فدايما انا الصبح او الظهر او حسب هي مزاجها يعني، مش شفتوا كيف كانت منكوشه شوي، بمشط لها اياهم هيك منيح، بلاهم شوي بالمي مشان انه ما شد لها شعرها. بس ما بحب احط لها زيوت وقصص وهيك قبل الحمام، لانه كلكم تقولوا لي انه اوه انت بتحطي لها زيوت قبل الحمام وبعدين تحمميها، انه لا ما بحط لها شيء. شيل اياها بس تشوف الكاميرا بتنكتم وخلص ما بقى بتحكي ولا كلمة. شو ليه؟ ايه عم نحكي عن الشعر. شو رايك نفرجيهم البيت؟ Pink. Pink؟ شو pink؟ في عندك بشعرك وحدة حلوة كتير، ما بدك pink؟ Pink. Pink؟ Yeah. Okay هلا بعدين، okay؟ بس نفرجيهم البيت، ماشي؟ كويس. شو؟ مو هيك، بالمقلوب. هيك؟ ايه هيك. Yeah. يي شدتي شعرك؟ استني استني، احط لك اياهم انا. تعي استني استني استني، هيك هيك. فرجيني، طلعي فيني. Wow، بس انت شايفه شي هيك انت بالبيت هلا؟ خي خي حطي هي محلها. هي هاي، طب حطي بس حطي هي محلها. برافو ليا. هلا خلونا مع احلى فقرة بالفيديو اللي هو نفرجيكم البيت، لانه انا كتير كتير مبسوطة من البيت. كان لانه الشغلات اللي كتير مبينة كان لونها ابيض، فهلا نحن اللي عملناه انه جبنا خشبيات. شايفة هلا هون كنباية هي بيجية وهدول بيجيات، فنحن اصلا مغيرين انه على بيج وهيك، بس خلينا كنا طاولة التلفزيون، طاولة الاكل، كلهم هدول كانوا بيض، فهلا صار كل شيء لونه خشبيات. Bye bye. لك لا مو bye bye، تعي فرجيهم هاي الطاولة. هاي شوفوا، لهي طاولة التلفزيون كانت لونها ابيض وكانت هيك انه كتير واطية، كانت لهون هيك، هلا صارت كتير عالية وشايفين التلفزيون صار كتير عالي. حبيت نحط معها هي، انا كنت جايبتها من قبل فكتير حاببتها هون. يي هونيك في بالونة، هديك لليا هونيك كبتها، هون هون في بالونة green، هون هون. Again. ايه في بالونة green، شيليها. شوي شوي يمين. تعي ساعدك، شيليها يلا. برافو ليا، يلا اطلعي. هون انا كنت حابة احط زريعة، بس الزرايع عنا يعني مو كتير كتير عم يضلوا، فلهيك في وحدة هونيك. هلا بعدين بفرجيكم هداك القسم. وهون في زريعة كمان، وهي هي هون في بفلة، وهي هي الكوميديان تبع التلفزيون، كتير عجبتني. هون كان في سجادة أكبر شوي، كانت واصلة تقريبا لهون وهيك مادة، بس جبنا هذا اللون مشان يلبق أكتر، لأنه كانت هيك يعني فيها زهر، أنا كنت حابة إنه مشان مع هذا الحرام، بس هذا اللون هيك وهي ناعمة أحلى. وحطينا كمان طاولة نص وعليها هيك فواكه زينة. يعني هو أنا قبل ما كنت حاطة طاولة نص، مشان ليه؟ لأنه أول شي كانت عم تحبي وبعدين صارت تمشي وبخاف إنها تطرق وهيك، بس هلأ كبرت شوي، والبيبي الجديد يعني لسه في كتير إنه فترة يعني لبين ما يبلش يحبي وهيك يعني. فعلى فكرة يا جماعة أنا ما عم لكم جنس الجنين، لأنه يعني أنا ما بعرف، بس إنه بيبي، فإنه نحن عم إنه baby انه يحبي، وعرفتوا يعني. المهم خلونا هلا مع البيت. شو رايكم بطاولة النص؟ حلوة ليا؟ Yeah. حلوة الطاولة؟ Yeah. Okay. Pink. هي orange مو pink. Pink. لا هي orange. Pink. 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 لا هي orange. Pink. لا. Pink. فكرة يا جماعة هي بتعرف كل الألوان، بس أحيانا هيك بتحب تتخلص معي يعني. وكمان غيرت تفصيل كتير صغير كمان بالصالون، بس بيعطي كتير موديل، اللي هي التريا. على فكرة كنا جايبين تريا هيك أصغر شوي، فما كنت كتير كتير حابتها. هي طالعة هيك يعني، شوفوا هلا هي ظالمتها كتير الكاميرا، لأنه هي هيك أسود حديد، إنه هي على أساس إنه مثل الحديد اللي هون، مثل الحديد اللي هون، فهي فيها حديد هيك، وهدول الكريستالات الحلوين هيك. أنا كتير بحب التريا الكريستال، فهدول هيك نازلين شايفين إلها هيك موديل. هلا بس تعتم كمان برجع بحاول بصوركم التريا، لأنه كمان بيطلع هيك موديل، ومع الصالون والتلفزيون هيك بيعطي فيها هيك ضوء، هيك فيه relax، وهيك بتحسوا يعني وقتكم تقعدوا المساء. مانو كتير قوي يعني، مانو ابيض، لانه انا بحس الضوء الابيض كتير بيعطي هيك انه بتحسوا نشاط وهيك يعني، بتحسوا مثل ضوء الشمس هيك يعني، فيه عصفار يعني. وهلا قبل ما فرجيكم اخر قسم اللي هو احلى شيء اصلا، شو بدك بردانه؟ هلا هلا بقشر لك اياها. هاي هاي بدك؟ Okay okay. هاي اني وحده؟ هاي هاي اني وحده؟ هاي هاي ايه okay هلا بقشر لك اياها. هاي خليكي ماسكتيها okay؟ مانجا. هاي مانجا؟ لا هي مو مانجا. كاكي. لا هي مو كاكي، هيك الكاكي هون. هون؟ ايه كاكي؟ ايه بدك منها؟ Yeah. Okay هلا بقشر لك اياها okay؟ No كاكي هاي؟ No هي كرمنتينا. No هاي. Okay. هاي يا جماعة ليا صارت بهذا العمر اللي انه اذا انا وطارق بدنا نحكي شغلها جملة واحدة يمكن لازم تحكي معنا وما بتخلينا نحكي ولا شيء. المهم هي لازم شلون؟ Swap. Swap؟ Yeah. شو يعني؟ Swap. شو؟ Swap. Okay استني شوي okay؟ Swap. ايه استني شوي okay؟ Yeah swap. بدك تحكي انتي؟ تعدي معي. No no mommy. اوب اوب اوب. No هي هي. ايه هلا هلا بنشرها okay؟ المهم كنت عم لكم يا جماعة انه قبل ما بلش تصوير بهداك القسم بدي لكم انه انه انا وقت اللي عم وقت كل مرة عم نحاول نفرش وهيك ونغير بالبيت، ما بحب غير كلياته مع بعضه، لانه يعني ما بعرف بحس انه كتير صعب اني لاقي مثلا بفترة قصيرة يعني اسبوع اسبوعين لاقي كل شي بدي اياه انا مثل ما انا متخيلته مثل ما انا بدي اياه، مستحيل يعني. يا ما بدي اشتري شغلات اللي انا يعني عاجبتني بس مو 100%، فانا ما بحب. لهيك نحن كتير طولنا لحتى مثلا غيرنا اغراض اللي كانوا بيض انه غيرناهم للخشبي. انا كتير كان بدي غير طاولة لا استني انا كتير كان بدي غير طاولة السفرة لانه خلاص صارت قديمة وموديلها قديم وهيك. فهي كل القصة بلشت انه انا شفنا انا وطارق يعني طاولة سفرة كتير حلوة، لهيك غيرنا الباقي. تعالوا نفرجيكم اياها. اليوم تعالوا نفرجيكم اياها. خلاص ما عاد بدك تحكي هلا. قولي لهم. تعي. ايه يلا تعي. يلا قولي يلا تعي تعي. تعي. يلا امشي فرجيهم اياها الطاولة. وين الطاولة؟ ليكا. Wow. هلا هذا هو هيك القسم صار كتير حلو لانه غيرنا يعني كمان التريات صاروا هيك فوق الطاولة، وهي هي الطاولة اللي كتير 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 عجبتني، هي هيك دائرة. احنا طارق كتير دورنا على طاولة تكون مدورة لانه بحس انه بتاخد مساحة اقل. شو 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 صار؟ ايه يلا تعي فرجيهم شغلة كمان حلوة. يلا اللي كمان غيرناه انه هون اذا بتتذكروا بهذا المكان كان في كومودينا بيضة كمان، يعني كومودينا بيضة عليها هيك صموديات، وهون كان في طاولة السفرة البيضة. فهيك صار المنظر كلياته. فانتوا اكتبوا لي بالتعليقات شو رايكم، لانه انا هذا القسم اكثر شيء عاجبني. بس مثل ما شايفين الكراسي لسه ما غيرناهم، لانه كل ما عم نروح على السوق ما عم لاقي الكراسي اللي انا بدي اياهم، اللي عم تخيلهم. في كتير كراسي بعرف، في كتير بيشبهوا الكنباية، في بيجيات، في بني، في اسود، في كتير كتير موديلات، وفي كتير كتير الوان بعرف، بس لسه يعني ما شفت هذا الكرسي اللي خلاص هذا هو الكرسي اللي انا بدي اياه. شو؟ تنزلين؟ يلا واحد، اي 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 اي، واحد اثنين ثلاثة، وي. يعني فرجيني اسنانك حلوين. لا مو هيك، لا هيك هيك. إيه. اخي يا جماعة انا حسيت اني هلا تعبت على فكرة، مع انه بس حكيت وصورت لكم، بس على الحمل. ايه ماشي احكي؟ okay، بس على الحمل بحس حتى لو عم بحكي بتعب، ما بعرف يعني. هذا الحمل يا جماعة كتير مختلف عن الحمل الأول. شو شو؟ افتح لك اياها؟ إيه تعال افتح، افتحي. افتح لك اياها؟ يا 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 يا. خي افتحيها. خلاص هيك بركي بتخليني احكي كلمتين. كمان ما حتخليني احكي. شنو؟ يلا انت اشريها وانا حاحكي، okay؟ شو؟ احطها هون. عجبتها ليها هيك الكاميرا. ايه وهيك. يلا تفرجوا عليها وهي عم تقشر كرمنتينا. يلا. تارا. شو؟ Green؟ هيك. ايه صار في green هون على الشاشة. هي شايفة red. ايه شايفة حالها بالكاميرا، فبتشوف انه في شغلات خضر وحمر وهيك. هلا يا جماعة هذا العمر تبع ليا، يعني عمرها صار 2 و3 شهور. كتير عم تحب تعمل شغلات لحالها. برافو. يعني هوايتها المفضلة هلا انه هي بس تقشر كرمنتينا. هلا هي الكرمنتينا هي كانت كتير كتير قاسية، ما بعرف ليش، بس هوايتها المفضلة انه تقشر الكرمنتينا وتفتحهم هيك كلياتهم، تصيروا هيك وحدة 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 وحدة. برافو ليا. كليا كليا. طيبة. شايفين هاي الطاولة والكرسي اللي قاعدة ليا عليه هون؟ هدول اجوها بعيد ميلادها. انا طلبتهم لانه كتير كان جاي على بالي انه ليا كل ما بدها تعمل شغلة تجي هيك انه لحالها، تقعد على كرسي طاولتها لحالها وتلعب مثلا، تاكل. هلا اكل لحالها لحالها ما كتير عم تاكل عليها، لانه يعني صعب انه الولد بس يقعد وياكل لحاله، يعني نحن بنقعد هونيك لحالنا وهي لحالها هون، يعني هيك مو حلوة، يعني ما بتحب. بس انه مثلا هلا مثل ما شايفين هون، ياي ياي ياي، هون في صينية وفي هدول المعجون. هلا انا قمتهم، بس شايفين الصينية كلها معجون. وهون بتلعب هي وبتعمل اشكال بالمعجون، وكتير بتحب انه تقعد لحالها هيك وتلعب بالالعاب. واحيانا كمان بتلون، ويعني كتير شغلات بتعملهم هي على الطاولة تبعها، لانه كتير صعب انه هي تقعد على الطاولة هي الكبيرة، يعني ما بتصل، ولا تقعد على الارض ولا هيك يعني. فهي الطاولة كتير ظريفة، صح ولا لا؟ وهذا يا جماعة كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات بالبيت والفرش الجديد. مو فرش كل البيت عشان ما تقولوا لي والله ما فرشتي كل البيت. ايه مو كل البيت، في شغلات غيرناها وفي شغلات لسه ضلت، لانه ما صرنا زمان مغيرين البيت. المهم بنحبكم كتير نحنا. لم bye bye لم bye bye. اعطيهم بوسه. Bye. Bye.